الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 26 من يوليو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات زابوروجي ومدينة كوستانتينيفكا وجبهة بوكروفاسكا، فيما كانت القوات الأوكرانية قد استردت السيطرة على إحدى البلدات في جبهة زابوروجي وأحرزت تقدما في جبهة دانيبرو. ما الذي يحصل؟ ما كل هذا؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، ورجاء تأكدوا من مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء. بدون مشاركتكم القناة لن تستمر. مضى وقت طويل وأنا أطلب أن يكون هناك مشاركة مكثفة وفعالة من الجميع لعله تتحسن أمور القناة. لا يمكننا الاستمرار هكذا أحبائي. مساعدتكم أمر هام للغاية لاستمرار القناة. نبدأ من جبهة قسطنطينيفكا. الوحدات الروسية تقدمت في محيط المدينة وقد سيطرت على كامل هذه المساحة باللون الزهري التي تشاهدونها أمامكم. هذه المنطقة تضم هذا المرتفع الموجود في هذا المكان هنا مع بعض المنازل والأبنية التي تقدمت إليها الوحدات الروسية في هذه المنطقة. نتحدث هنا عن تقدم للوحدات الروسية بعمق أقصاه 450 مترا بامتداد الكيلومتر وربع. الجيش الروسي يواصل نشاطه في هذه المنطقة، والوحدات الروسية تعمل على التقدم نحو هذا المكان حيث توجد القوات الأوكرانية وتتمركز في هذه الأبنية، وتحاول قدر الإمكان منع الجيش الروسي من السيطرة على زاوية إنقاذ هذه المدينة الحدود الإدارية كما تشاهدون. فيما تستمر المحاولات الروسية داخل المنطقة السكنية الموجودة هنا لاستكمال السيطرة حيث توجد قوات أوكرانية أيضا. أما العمليات باتجاه الوسط فتحاول القوات الروسية التقدم على طول المنطقة هنا أيضا نحو هذه المباني حيث توجد القوات الأوكرانية وتتمركز في هذه المباني وفي المحيط. وبالتالي أحبائي هناك أمر هام يجب معرفته، أن المعركة لا تدور فقط ضمن المساحات السكنية أو غيرها، بل مساحات مفتوحة. فطبعا يعني كما تعلمون لا يوجد دولة في العالم بشكل 100%، يعني ربما استثناءات قليلة هي مناطق سكنية، بل معظم المناطق هي مناطق مفتوحة مع مساحة قليلة سكنية. وهذا الأمر يعني في أوكرانيا ينطبق عليها. أما على صعيد العمليات في اتجاهات بوكروفاسك فكانت الوحدات الروسية قد تقدمت وسيطرت على هذه المنطقة ضمن هذه التحصينات. التقدم كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 860 مترا بامتداد أقل من كيلومترين. الوحدات الروسية وصلت إلى أسنان التنين الموجودة في هذا المكان عند الخط الأبيض، وتحاول الضغط على باقي المجموعة الأوكرانية الموجودة في هذه المنطقة في محاولة لفرض سيطرة كاملة. الضغط مستمر. القوات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان البقاء، الصمود في هذه المساحة ومنع الجيش الروسي من إحراز أي تقدم. بمعنى آخر تحاول أيضا الضغط على الوحدات الروسية الموجودة هنا من اتجاهين، من داخل بلدة سيريفكا ومن داخل المواقع التي تنتشر بها ضمن هذه التحصينات هنا. لذلك لنرى إلى أين ستؤول الأمور. أما فيما يتعلق بجبهة دنيبرو كانت القوات الأوكرانية قد شنت هجوما واسعا باتجاه فيديا بعد سيطرتها في وقت سابق على إيفانيفكا بالتزامن مع السيطرة على البلدات في جنوب دونيتسك. الجيش الأوكراني يواصل هجومه في هذا المكان، وقد سيطر الأوكران على كامل هذه المنطقة باللون الأزرق كما تلاحظونها. هذا التقدم الأوكراني كان بعمق أكثر من كيلومترين بامتداد نحو 3 كيلومترات. فرضت القوات الأوكرانية سيطرتها. هذه العمليات مستمرة. الضغط الأوكراني يهدف إلى السيطرة على فيليا. فيليا التي تعتبر بلدة في هذا المكان، وطبعا بعدها توجد بلدات داشني وبلدات أخرى في هذه المنطقة، وبالتالي نتحدث عن مساحة مفتوحة. هذه المساحة المفتوحة تعمل القوات الأوكرانية على السيطرة عليها. يعني الروس كانوا قد تقدموا في وقت سابق إن كنتم تذكرون في مرافقة في هذا التحصين هنا.
لاحقا بدأت سلسلة الهجمات الأوكرانية في مورافكا، مع هجمات مستمرة في محيط نوفابافيفكا للخروج من البلدة. فالروس يحاولون استخدام التحصينات لمواصلة إبقاء الجيش الأوكراني داخل نوفابافيفكا. واليوم العمليات مستمرة، وقد تقدم الأوكران هنا، يعني هناك محاولة أوكرانية لإبعاد الجيش الروسي إلى خلف دونيتسك، بمعنى آخر السيطرة على كامل المنطقة الممتدة في دنيبرو حتى حدود دونيتسك، والضغط في جبهة جنوب دونيتسك. فهل ستنجح القوات الأوكرانية في ذلك؟ هل سيتصدى الروس لهذه العمليات؟ هذا ما يجب مراقبته. أما على صعيد العمليات في جبهة زابوروجي، فقد تمكنت الوحدات الروسية من مواصلة نشاطها نحو ليسني. هذا التقدم الروسي، يعني هنا على كامل هذه المساحة باللون الزهري، نتحدث عن تقدم بلغ 2 كيلومتر فاصلة 34، وبعرض 1.68 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة. الوحدات الروسية تحاول قدر الإمكان التوجه نحو دانيليفكا، نحو ليسني، نحو هنا دولينكا، نحو كوباني، ونحو ريفني. تريد القوات الروسية السيطرة على ما يبدو على كامل هذه المنطقة، والضغط أكثر نحو خطوط هذه الطرق ونحو العمق هنا باتجاه شيفرونيار. فهل ستنجح القوات الروسية في ذلك؟ هذه العمليات ليست منفردة، هناك خط اشتباك كبير يمتد على كامل المنطقة الموجودة هنا بين الروس والأوكران. كلا الطرفين يحاولين دوما الإبقاء على خط الاشتباك قائم، مع محاولات مستمرة للتقدم، حيث يركزون عملياتهم. وهذا الأمر ليس سهلا على الإطلاق فيما نشهده في هذه الحروب. أما على صعيد العمليات الأوكرانية باتجاه القطاع الشرقي أيضا نحو إليوبول، كان الأوكران قد استردوا السيطرة على نوفوسيريفكا. هذه العمليات أدت إلى السيطرة على النصف الشرقي واستكمال السيطرة كاملة على البلدة. الأوكران سيطروا على كامل هذه المساحة باللون الأزرق. عمق التقدم للوحدات الأوكرانية بلغ 1.62 كيلومتر بعرض 1.82 كيلومترا. العمليات مستمرة، والضغط الأوكراني مستمر باتجاه ليابيلسكي وباتجاه المنطقة الموجودة هنا من اتجاه هيركي نحو زريزنيشني، ستاريوكرينكا، ونحو هيليابول. الأوكران يضغطون بشكل مكثف في محاولة أيضا للضغط على كامل هذا القطاع لمنع الجيش الروسي من تركيز عملياته هكذا. يعني الأوكران يريدون السيطرة على هذه المنطقة، اختراقها، والروس يريدون الاختراق بهذا الاتجاه. فمن سينجح؟ من يسبق التالي؟ من يدفع الآخر للتراجع عن هجومه والتفرغ للدفاع؟ ربما يتم استخدام تعزيزات مناطق أخرى، لا أحد يعلم، ولكن هذه هي الحالة. أحبائي، فيما يتعلق بالضربات، واصلت القوات الروسية نشاطها بشكل مكثف لاستهداف الوحدات الأوكرانية في الداخل، ضربات يعني متواصلة على الجيش الأوكراني، فيما كانت الوحدات الأوكرانية تحاول القيام وتنفيذ بعض الضربات باتجاه الداخل الروسي. طبعا العمليات لا تتوقف، علينا مراقبة إلى أين ستؤول هذه الأمور، دون أن ننسى الضربة الأوكرانية طالت إحدى السفن الإيرانية في بحر قزوين في هذه المنطقة على بعد نحو 900 كيلومتر. هذا كان كل شيء حتى الساعة. جديد سوفيكم به لاحقا. شكرا على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.